غزوه من غير ولا ناصر. عاشت كرامة بلادي قائد نيرانه في مراجل، ومن يغوص الايادي احلف بديني مراجل. عاشت كرامة بلادي قائد نيرانه في مراجل، ومن يغوص الايادي احلف بديني مراجل. الى رئيس مصر القادم، اهلا بحارسنا الجديد، انت العميد، ارسل هنا ارسل هناك، فكل وادي يا سعيد، قدري احبك ارتضيك واسمعك، واراك رمزا شامخا جل العقول تقدرك، واصور فيك بدايتي ونهايتي. من عصر مينا كنت بائع للامور، وكنت منقوشا على شهر المعابد للفنون. في عصرنا هذا سئمت من الركود، وصرت مشروقا على ابواب شعري، فانا وجيلي كالفنون لها لجان، ما كان مسموحا لجيلي بالكلام، ولطالما كنا نقول ولا نقول. فتسجل الاهات فينا كالعصافير الصغيره في القفص، كنا نجيب الصمت في كل المواقف رغم بعد الناس عنا والعسس. والصمت يختال الحقيقة بيننا وبلا أسس، جنباته تفضي جمالا والحقيقة تختلس. يا سيدي لا تتركني بالوعود وبالمنى، واحقن دمانا والعيون اللامعة، كفاك ذيل لا تتلمس صفحتك، حافظ عليها كالزهور الناصعة. فأنا ابن أمك وابن عمك وابن خالك، لا تلومني لو نصحت ولو عطيت ولو عصيت، سأطاول الطغيان فيك ببندقية والدي، وبحد سيفك يا ابن سعد، وبحربة كانت لمالي جرجس، وبصوت من دلة وناصر، فأنا الشهيد أحدثه، لا صلح في دمنا فليس دمي دماء، أقل الحدود ولا تصالح، إن الذي قتل البراعة ليس ربا، والذي اغتال الحضارة محبوس. فأنا الشهيد أحدثه، لا صلح في دمنا فليس دمي دماء، أقل الحدود ولا تصالح، إن الذي قتل البراعة ليس ربا، والذي اغتال الحضارة محبوس. يا سيدي لا زال يحلم عن ترى، لا زال يحلم بالأبوة والبنوة بعد إرث المزرعة، لا زال يحلم أن يبيع ويشتري بعض الذي قد أثمره، لا زال يحلم أن ينام وليس هم يوقظه. ماذا تقول يا بلادي يا بلاد الأبرياء؟ إني سمعت في تصرخي ولدي متوقفا، فالموت بعض الكبرياء، حاول سريعا جمع شملي قبل نوبات الهوى، كل الشعوب تقدمت الا انا، فقرا وجوعا وانحناء، اراكم في كل يوم اقنعتم للبكاء والخطابات القويه والتشدق والرياء، ماذا يقال فلا حياه، والارض ملكي، والارض ملكي، كم بنيت مساجدا فيها، وكم شيدت كنائس للعباده والدعاء. قبل النهاية ربما قد مات كاموس، لكنه أمسى شهيدا في عيون الأبرياء، فرض الكرامة رغم أنف المغتصب، وعيون كل الخلق تبدو نحو أحمس. يا أيها الماجون من سجن العموم، يا أيها الماجون من سجن العموم، طوفوا معي أرجاءه، بل وافتحوا أبوابه وتقاسموا تطهيره، فسيستحيل هو الوطن، وطن الكرامة والعيون، وطن سيهدي الغافلين التائهين السائلين الكاسلين الى طريق المستقيم، قطب سيكسب كل احرار العرب. يا ايها الماجون من سن العموم، قوموا بدعوه من هرب، من حاصروه وضيعوه فطاروا لها جلها، من كان يسمو للحضاره فلتهب، طردوه لا زيتا ولا حتى حطب، عودوا لمصر حبيبتي اليوم سيفي من غضب. يا ايها المجنون آن اوانك المشهود، يا ايها المجنون آن اوانك المشهود، ارفع سلاحك مثل العلم، حطم جميع عقود الالم، واغسل لمصر اليوم صبحا من عدم. يا سيدي اطلق سراح التوح يثمر من جديد، مهما تقادم عمرها رمز الصمود، رمز الصمود.